Karşıya kartal vuruyor. رسيدين كوكو تيجي تارد هنا يا الله خير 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 يا الله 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 يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله ودائما ابو بدا بيب دا قدر دا جمع شكال مدو يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير भाई दो मिनट भाई एक मिनट भाई يا الله خير يا الله يا الله يا الله يا الله بارك يا اسبب بيبوي مركو منم بيبوي مركو من يا يا الله يا الله يا الله يا الله وشكال خير